Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلهم مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تشيل الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكم تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من المنخار أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكم تستعملوها أنتم ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بس بتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. بدكم بس تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture المشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكم تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما بيبين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر $26 بس واصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية وتنشيطها وتجديدها، ومادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب $45 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما عليكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعضها وبتعمل وجع، تعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة بباطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massage. تستعمل ك Sweden massage، يعني وقت بدنا نكون relaxed، او therapist massage لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم. 15 دقيقة كل يوم بس وبترخي لنا كل الأعصاب والشرايين، وبتحرك لنا الدورة الدموية وبتشيلنا الأوجاع، خاصة للي عندهم وجع بالظهر أو بالراس. باختصار ال foot massage كأنه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين، وبس نحط إجرينا فيها ربع ساعة كأنه رجعنا قمنا على بكرة بكير نشيطين. Foot massage بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكم تحطوها بقلب ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber يلي بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكم تتحركوا برياحة من دون ما تزحطوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكم تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكم تلبسوا حيالا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكم إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنه تزيد لكم طولكم بلا ما تسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب $20 فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع، وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون لا تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. حارق الدهون اب كومنت هو muscular electric stimulation، 15 دقيقة من اب كومنت كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا اياها. اب كومنت بتشتغل على عدة ميلات، من ورا، من قدام و oblique كمان، لنتأكد انه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما مزودة ب8 programs، هالمكنة بتشتغل على البطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب، وبحيلا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا، وبيجي معها هيدي الشنطة تنضبها فيها. اب كومنت بتحصلوا عليها ب $39 بس ومكفولة لمدة. تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل يلي عندهم حيوانات أليفة بالبيت وبحبوا يهتموا فيهم، بننصحهم بال pet grooming glove. هالكف بنظف الحيوان الأليف وبيعمل له مساج وبمشط له وبره وبشيل له كل الشعر الزايد يلي عنده إياه. هالكف الخفيف مزود من تاني ميلة بقماشة بتشيل كل الشعر والوبر يلي بيكون هارر على الفوتوي أو على التخت. pet grooming glove صغير ومفعوله كبير، فيكن تحصلوا عليه الواحد ب $18 والاثنين ب $28 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.